يا ولدي أمك جبتك اللي قدرت على السيدة ما تخلينيش ما تخليني ما تخلينيش يا بابا عافاك ما تخليني صافي أمان صافي بنتي ما تقارنيش الله يرضي عليك أنا ما حلتيك ما حلتي باباك حيرتوني ما حلتي عقلي ما حلتي قلبي واش أنا كرهت بنتي أنا كرهت نشوف وليداتك كرهت نكون جدة كرهت نشوف حفايدي ما كرهتش بنتي الله يرضي عليك فكري غير في صحتك أبي تعب بنت لطيفة ما صعيبة هادي صعيبة بزاف ولكن الله اللي عالم به هو غير كيعاند من الداخل راه كيتقطع وراه من حقه راه خايفة على بنتو زعما حتى أنا خايفة عليها ولكن ما كنوقفش في وجهها كنوقف معاها وكنقلب على حل وكنجريها أنت كتشوفي أنا المهم عندي من هاد الشي كامل أمل ما خصهاش تعصب أنا كنحاول معاها كاين شي حاجه جديده باقي عطيني شويه ديال الوقت رانا كندير اللي في جهه لطيف خدي وقتك كامل ماشي لا كيسيون الوقت راه هادشي راه صعيب المسؤوليه كبرات وهادشي راه دابا دخل فيه المحكمه انت قد المسؤوليه نقولوا كبر منا شوف صعيب تقول للام حيدي البيبي ديالك لا لي طيح شي مره في هاد الموقف ما بغيتش بنتي تطيح فيه وانا تيقى فيك عارفك هتوقفي معانا حاملة انا حسن حاملة ماشي وقتها دابا ملك حيدي محد باقي الوقت دابا ملك نعم هتوقفي معايا ياك ان شاء الله انا غادي ندير اللي في جهتي انا بعدا كتقتليني كيعجبني فيك هاد التفاؤل والله غادي نتبع مع امل وغادي ندير اللي في جهتي أنا محروقة على بنتي عارفة إلا خلات البيبي غتموت في ساعتها ولكن خايفة على حيداتو تموت شوية بشوية غتموت غير بالحسرة